بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم عبد البهيدي. هنقول أسماء الحروف وحاول تقول ورايا. A A A B B B C C C D D D E E E F F F G G G H H H I I I J J J K K K L L L M M M N N N O O O P P P Q Q Q R R R S S S T T T U U U V V V W W W X X X Y Y Y Z Z Z كيتي كات وصلت المعلومات لكل المستويات. لو أول مرة بتسمع أسماء الحروف أنت مش محتاج تكمل الحلقة، اسمع كتير وكرر ومبروك عليك، أنت بتنطق اسم الحرف صح. لكن لو عندك أخطاء فأنت لازم تشوف الجزء التاني، وكتير من المبتدئين بيغلطوا في أسماء الحروف وممكن تكون أخطاء بسيطة من وجهة نظرك، لكن بعد كده الأخطاء دي هتعمل مشاكل معاك في النطق. وأول حرف معانا هو حرف A. A اسمه كده يا جماعة، لكن في ناس بتقول وإي، لا اسمه A. A. الحرف التاني هو حرف B، ولو حطيت صوابعك فوق منطقة الحنجرة هتحس إن فيه اهتزاز. B B. وطبعا هنفرق بينه وبين الحرف تاني الشبيه ليه اسمه P P. والحرف ده طبعا هوائي، يعني بنخرج هوا من الفم، يبقى الوقت فيه حرف هوائي مفيش فيه اهتزاز اللي هو P P، وعندنا حرف لا هوائي وفيه اهتزاز اللي هو B B. وست حروف متشابهين في المقطع الصوتي الأول لاسم الحرف، وده اللي بيكون فيه مشكلة. والست حروف هما F L M N S X أه، لكن مش إيه. في ناس بتنطق أسماء الحروف غلط في المقطع الصوتي ده بالذات وبيقولوا F، فأنا لو قلت F معناها لو، وفي ناس بتنطق L ودي معناها تعبان أو مريض، وفي ناس بتنطق إن وده طبعا غلط. ده مش اسم الحرف لكن حرف الجر إن بمعنى في. وبنلاحظ في حرف ال L إن هو مفخم وليس مرقق زي اللام في اللغة العربية. الصح L
ال، النطق الغلط ال. وبمناسبة الحروف الشبيهة في اللغة العربية حرف R، في بعض الناس بتنطق R وبيكرروا صوت الر، ده مش موجود في اللغة الإنجليزية، لكن بنعلق اللسان في سقف الحلق وما بينزلش تاني. R. عندنا كمان حرفين فيهم نسبة أخطاء شائعة كبيرة. حرف J. في بعض الناس بتقول جا، طبعا غلط. والحرف التاني K. النطق الغلط ك، الصح كي. آخر حرف معانا من الحروف اللي فيها أخطاء حرف H. كأن بالظبط هنطق حرف A، لأن في بعض الناس بتنطقه غلط بيقولوا H. طبعا H معناها الحكة في الجلد. وصلنا لآخر جزء في الحلقة، وهو مش مهم جدا للمبتدئين، لكن هنقوله عشان نكون غطينا الموضوع ده. فيه بعض أسماء الحروف لها معنى، يعني اسم الحرف في نفس الوقت هي كلمة لها معنى، وده موجود في اللغة العربية مثل حرف العين، ودي كلمة معناها عين. عندنا حرف بي وممكن تحمل معنى كلمة نحلة أو فيرب تو بي. ومعانا حرف جي ومعناها تعبير عن الدهشة أو السرور. حرف آي وهو ضمير الفاعل آي، أنا آي. ومعانا كمان حرف جي وممكن تحمل معنى الطائر. وكمان حرف كي ومعناها جزيرة منخفضة. وأيضا حرف أو وبنستخدمها للتعجب. وحرف بي كلمة بمعنى بسلة بي. وكمان حرف كيو معنى كلمة طابور كيو. وأيضا حرف آر وهو فيرب تو بي للجمع آر. وحرف تي ويحمل معنى كلمة شاي تي، أو تي ماسك كرة الجولف أو ركام من الرمل. وحرف يو ضمير الفاعل بمعنى أنت يو. ومعانا حرف اكس وهي سابقة بمعنى خارج أو بلا. وآخر حرف معانا واي أداة الاستفهام بمعنى لماذا واي. وأخيرا في بعض أسماء الحروف يمكن تسمية الأشخاص بها. شكرا لكم وإلى اللقاء.